السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ قلت ندير عليكم هاد الليلة هادي نقول لكم رمضان مبارك سعيد، بالصحة والسلامة، باش كتمناو ان شاء الله ورزيق. المهم البنات نشارك معكم الصفوف ديالي كما كتشوفوا هو هذا. انا يلا كنخلط فيه دابا، ها هو درت ليه اللوز، درت ليه البنات انا عجنته بشوية الزيت العود، ها نتوما زيت العود، ودرت شوية الزبدة. الزبدة ما كثرتهاش البنات، حيت هادشي كامل كنت ديتو طحنتو عند الرحى في الزنقة، وملي جبتو عاد زدت ليه الطحين وزدت ليه السكر وزدت ليه شوية اللوز هكايا كما كتشوفوا هكا صحيح. المهم راه اللون ديالو البنات blanc cassé، غير هنا كيبان بحال ابيض شوية من حساب الكاميرا. المهم عواشركم مباركة باش كتمناو جميعا. ما تنساونيش البنات من ال like ديالكم، ما تنساونيش من ال partage، من التشجيعات ديالكم البنات.